السلام عليكم الخوت، كلشي بخير، كلشي مزيان. كتعاودوا معكم يوسف ان شاء الله في فيديو جديد. اليوم غندويو على واحد la phrase اللي كيداولها بنادم بزاف، واحد يعني جملة ولا مثال ديال اللي هو السي 90 القاتله. واخا انا ما عندي السي 90، عندي غير السي 50. المهم راني مجرب السي 90 وعارف اشنو كتسوى. واليوم غادي نعرفوا علاش كيقولوا لي هاد السي 90، علاش كيقولوا ليها قاتله، واخا هي ما دايرة والو، هما اللي دايرين لا. اول حاجة الخوت، السي 90 علاش قاتله؟ هي السرعة. كما كتعرفوا السي 90 راه كتفوت 110 120، كاين اللي كتفوت عنده 120. وراه كيف ما كتعرفوا السرعة راه السرعة تقتل. ومشكل في هذا الماطر، هاد الماطر بصفة عامة انه مخفاف، فهمتي؟ الا كنتي بوحدك وكنتي غادي سريع راه ما غاديش تحكم في الموتور، يعني لا يعني الموتور فاش كيفوت داك 110 كيولي بحال كيولي غادي وكينقص، يعني ما غاديش تحكم فيه 100%، ما غاديش تحكم فيه. الا خرج لك شي حاجة راه صعيب باش تحكم فيها ولا تهرب عليها ولا شنو هي. كاينه حاجة اخرى اللي هي يعني الركبة ديالها، فاش كتبدا غادي بسرعة انت راك غادي ب 90 ولا غادي ب 100، راك تحس براسك راك فهمتي راك غادي بشوية، راك تحس ما كيبانش لك بانك انت راه غادي مكسير، بانك غادي بواحد السرعة كبيرة. هذا تا هو، هذه تا هي، هذا تا هو نظر. وكاين حاجة اخرى اللي هما هاد الرويد، نوريها لكم. كاين خوت هاد الرويد رقاق بزاف، هادو هما هادشي كما كتشوفوا الرويدات ديالهم رقاق. ولا كانوا الرويد رقاق راه غادي كيكونوا كيزلقوا، يعني الا درتي شي دوره خايبة ولا شي دوره يعني درتي بسرعة كبيرة ولا شنو، كون اكيد انك الموتور غادي يزلقك، فهمتي؟ اكثر الا كان الشتا ولا كانت الارض فازقه راه كيزلق الموتور. وحتى في الرملة، هاد الماطر في الرملة كيزلقوا بزاف. انا جربت في الرملة كيزلق بحال في الطريق عادي، فالرمله راه الموتور كيزلق ما يمشيش لك، حيت مع الروايد ديالو رقاق. وحتى في ال frein، الروايد ملي كيكونوا رقاق ما كيفرانيش مزيان بحال كيما كيكونوا الروايد غلاط، فهمتي؟ يعني كيتعطل ديك المسافة، الكبح ولا كيما نقولوا المسافة ديال اللي غيفراني بالموتور كتزيد طوال، فهمتي؟ وكاينه حاجة اخرى اللي هما ال frein. هاد ال frein ديالنا في الرجل، frein لوراني هذا ها هو ديرونا في الرجل ديال اللور، هو هذا هو غيبان لكم كيتحرك، ما فيهاش frein disque. frein disque احسن من هاد ال frein اللي دايرين هما صراحة. ال frein disque احسن، كيفراني مزيان. علاش هاد ال frein ديال الرجل مشكل؟ حيت دابا انت فاش غادي تكون غادي بواحد السرعة كبيرة، والله يحفظ، فاش الا خرج لك شي حاجة كتبهض، فهمتي؟ يعني ما كتجي انت فين تفراني ولا فين دير واحد ردة الفعل اللي مزيانه، كتلقى راسك وصلتي عند داك الحاجة اللي غتصطدم بها ولا شي. واخا تبغي تفراني بعض المرات كيبدا يلعب بك الموتور، لا كنتي لا خرجتي ال piste ولا شناهي، لا خرجتي غادي في الطريق عادية وخرجتي ال piste غادي يبدا يلعب بك الموتور. انت في العوض اللي خاصك تفراني برجلك غادي تضطر انك تحيد رجلك من ال frein باش تكالي الموتور باش ما يطيحش بك. يعني الا حيدتي رجلك على ال frein غتولي تفرانيها بالقدامي هذا، وراه هاد ال frein ديال قدامي بوحدو راه ما كافيش، فهمتي؟ يعني ما كافيش. علاش؟ حيت هو فيه 50% والاخر ولا ديال الرجل فيه 50%، يعني راه ما كافي والو، ما غيدير لك والو. وكاع الا كنتي غادي بسرعة كبيرة وفرانيتي به راه يقدر فرانيتي غير بال frein قدامي راه تقدر يتقلب بك الموتور. داكشي علاش كنصح بزاف الناس اللي باغيين ياخذوا موتور دابا جديد، راه خرجوا بحال هاد الماطر فيهم frein في اليد، ما فيهمش frein في الرجل، فيهم frein ديال الرويضه اللورانيه في اليد. خرجوا دابا تقريبا الثمن زيد شوية، المهم ما زيدش بزاف، من الاحسن ياخذوهم، فهمتي؟ انا على حساب تجربتي الشخصية انا جاني ال frein في اليد احسن صراحة. ما هاد ال frein ديال الرجل mauvaise affaire، ما انا ما عجبنيش، انا واخا عندي ما عجبنيش. احسن حاجة يكون عندك frein في اليد، يعني غتحكم في الموتور اكثر. يعني هو غادي تفراني مزيان، ومرة مرة دوك مرة الفرانات تقلبهم، فهمتي؟ بعض المرات كيترخاو الفرانات، خاصك ضروري مرة مرة تدور عليهم عند ال cycliste. كاين حاجة اخرى اللي هو ال carénage ديال الموتور ولا الكادر ولا ديك ال cage ديالو، ديك القدامي. هذا صراحة كله يعني بلاستيك، يعني الله يحفظ تلاقيتي مع شي حاجة ولا درتي شي كسيده ولا تلاقيتي مع شي طوموبيل ولا حيط ولا كاميو، راه ما غاديش يطاكي عليك. علاش؟ راه هو حتى ديك تسنى فيه طاكي عليك راه دغيا غادي يتهرس، يعني حتى غير بلاستيك ماشي شي حديد ولا شنو ولا شي حاجة يعني صحيحه اللي غادي تعول عليها، يعني غير بلاستيك، يعني ما عندكش علاش غتعول. صافي الا تلاقيت بشحال بان لك شي حاجة غتلاقى معاها غير شاهد. هادشي علاش كيقولوا لا 96 قاتله. كيف ما قلت لكم، ومن الاحسن المهم هادو هما صراحة هادو هما الحوايج اللي علاش كيقول لك 96 قاتله، ونيت راه ما كذبوش، راه قاتله بديك السرعة ديالها وبهاد المواصفات اللي فيها، اللي ما يعني صراحة السرعة ديالها راه ما كتوافقش بتاتا مع ال fabrication كيفاش مصوبه هي ال fabrication ديالها. يعني على الاقل يعني هاد الموتور كيمشي ب 120 في السرعة، على الاقل كانوا يديروا ليه روايد غلاط، les فرانات يديروا لهم في اليد، فهمتي؟ بزاف الحوايج كانوا يزيدوهم، يزيدوا حتى الثمن شوية ماشي مشكل، ماشي يخرجوا دابا هاد الماطر بحال هكا كيمشيو 120 في السرعة بداو يقتلوا في عباد الله. راه السبب ديال الكسيد ديال هادو هما السرعة، السرعة هي المشكل الوحيد، هي السرعة اللي كاينه. بنادم راه واخا تاخذ موتور سريع واخا تاخذ 96، الا كنتي كتمشي بشوية وكتمشي بالعقل، فهمتي؟ وكتعرف امتى تمشي تكسير وكتعرف امتى تمشي بشوية، راه الصراحة ما غادي يوقع لك حتى مشكل، ما غادي تلقى حتى مشكل. كنتي كتعرف تسوق راه ما غادي تلقى حتى مشكل. لكن اللي كيشد صافي كيبدا يكسيري، صافي عارفه حتى هي سريعة حتى هي على القرص، كيبدا يكسيري. l'essence تا هو رخيص، هذاك l'essence تا هو رخيص، يعني ما كتاكل والو. ماشي بغيت نقول لكم زعما راه ما كتاكل والو، صافي تا هو ما كاين طحن ما كاين كسيري، كلشي فابور. لا بنادم لا ساك خاصو يسوق بالعقل، فهمتي؟ ما يبقاش بنادم يكسيري. هادشي اللي كاين. المهم لا بقات شي نقطة ما دويتش عليها ولا شي حاجة. المهم هاد الفيديو وضحنا فيه غير على ديك الجملة ديال على 96 قاتلة. دابا عرفتوا علاش وعرفتوا هاد السلبيات ديال هاد الماطر هادو. المهم اللي بغى يشري راني قلت لكم شنو من الاحسن، اختاروا ماطر اللي فيهم frein في اليد اول حاجة، الروايد غلاط شوية يكون احسن من هادو. كاينين الصراحة كاينين ماطر chinois فيهم روايد غلاط فيهم frein في اليد، كاينين غير في المنظر هادو احسن من هاد la marque ديال هاد الماطر، احسن من داك الماطر اللي فيهم روايد غلاط. داكشي علاش بنادم كيختارهم بزاف. وكاين تما الصراحة فيهم ايجابيات بزاف من غير السلبيات، راه كاين فيهم ايجابيات، غير هو بنادم خاصو يسوق بالعقل ويعرف امتى يكسيري، فهمتي؟ ماشي يبقى غير يكسيري في المدينة وغادي ب 90 ولا غادي ب 80. المدينة راه ما خصكش تفوت 50 ولا 60، كيف ما يعني راه حتى القانونية راه ما خصكش تفوت 60. بنادم كياخذ هاد الموتور كيبدا غير كيسيري الصراحة. صافي. المهم هذا كان تقريبا كان غير message، بنادم يتكيس على راسو شوية، ديما casque، ال casque راه كيطاكي عليك واحد شوية بعدا الا كتغديك الدقة في الراس. كنتمنى الفيديو يكون وصل شوية للناس ويعرفوا علاش 96 قاتله. بالنسبة للناس اللي ما ابونينش عندي تابوناو دابا، الناس اللي مابونين يديروا like j'aime، واللي بغى يخلي شي commentaire تحفيزي ولا كانت شي نقطة يعني ما قلتهاش انا ما ذكرتهاش يقولها انا، حتى انا. حيت حنا مادام هنايا غير كنتشاركوا المعلومات، فهمتي؟ نقدر نكون انا شي حاجة عارفها، تقدر تكون ما عارفهاش، تقدر نكون انت عارفها وانا ما عارفهاش، على حساب. المهم تهلاو في ريوسكم الخوت، هادشي اللي كاين، الله يعاونكم. كان معكم قناة انفو موطو، تهلاو.